هي هي شبعانة، رجوا شوية ما نخلي نقص علينا من الماكلة، راني باش نترشق من بكري وهو هاو حار هاو حلو هاو مالح هاو مسوس. اسكت بركة، جاني تو signal من العين، فما كعبة صمصة جاية في ثنية. ايش من صمصة يا معلم؟ ناقص كان نكلم 198 بالك يطفيو الحريق اللي نحس فيه. اش عندكم فيه؟ أتو كيف يخلط لي يندم على التخليط والتجليط ويفهم قيمة المال اللي حارمني منه. شاف شوف لنا حل، راهو يعدي في الشربة بزلابية ويهضم الصمصة بالجازوز. أنا مخه وما فهمتش كيفاش يخمم، راني عييت وأنا نفسر. اشرب الماء، كل الغلة، كثر من الخضرة، تحرك بعد العشاء، والشي كلامك مع اللي ما يفهمكش. كله مني، نهار كامل وانا نتشهى، اما من غدوه باش نقص من الحار ومن المشخشخ ونقص زاده من الحلو والزيوت، فماشي ما ناري تطفى ونرتاح من الشيء اللي طالع هابط. وينا يلزمني حاجات riches en fibres. ما كنت تعرف. محلاكم وانتم فاهمين الحكاية وتخدموا مع بعضكم، رانا كنا فرد بدن، وكان حاجة تتمس نتمسوا كنا. مالا مخ الهدرة كيما تفهمنا، وما تنساوش الحركة باش تهضموا بعد الماكلة. Tout de suite chef، بلعوم تحرك كعبة السمسة هبطها. تيلي مش الحركة ذيك، زايد ديما ننسى اللي انتي معدة. Médis au service de la santé.